السلام عليكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا فيديو اليوم، فيديو جديد ونهار جديد كيف العاده. لقيتوني دابا راني صبحت في الدار، صبحت طافية طافيه، سبحان الله العظيم. واخا ما يكونش فيك الجوع، غير كتفيقي وكديري في راسك راكي صايمه، صافي كتشدك واحد الحسرة وكتبلوكاي، ما كتبقيش قادرة مثلا تخرجي ولا تفكري شنو ديري في نهارك. صافي كتبقاي تقولي انا غادي نبقى جالسة نتسنى المغرب. انا هادشي اللي كندير. اليوم فاش فقت صافي بقيت جالسة كنتسنى المغرب. تخيلوا فقت مع داك 10:30 تقريبا، دابا هادي 4 العشيه، من 10:30 ل4 العشية وانا جالسه. تخيلي معايا دابا يلاه نضت وخملت ناموسيه. المهم في الصباح راه ضروري كنبدل ياسر، الروتين ديالي انا وياسر هذاك ما يخطاش، يعني واخا نقول لكم راه بقيت جالسة ولا ناعسه ضروري كنفيق نبدل ياسر. هذيك يعني واحد الحاجة اللي كنحيدوها à part، عاد كنهضروا على شي حاجة اخرى. المهم بدلت لياسر، عطيته الحليب ديالو وكلته، ودابا راه في اليوبالا. وبدلت انا، يعني كنت لابسه بيجامه اخرى، بدلت هاد البيجامه هادي باش شوية نحاول نبدل ال mode. وكان شعري البارح طاحت عليا الشتا، كان شعري حالته. المهم قديتها هاد الجميعه هكا، جمعته اللور. ما بغيتش ندوش ولا نصوبو حيت كنقول زعما باغا اليوم نمشي la salle. هو المهم هي هذيك قلت لكم لبست بيجامتي هذه صراحة زوينه. اللي كيعجبني فيها هو ملي كنلبسها ما كنحتاجش ضروري هكا peignoir، لان ما شاء الله زوينة. دابا واخا تلبسيها على اللحم ولا شي حاجة، الثوب ديالها غليظ، داك الكاشمير ديالها غليظ، صافي كتغطي لك كلشي تتحميك من البرد اكثر. وعندنا واحد البرد خطير فاس، دابا انا يدي باردين جامدين بالبرد، ولكن الحمد لله انا هاد الاجواء واخا هكا كتعجبني، يعني واخا يكون البرد واخا نعانيو فيها شوية كتعجبني. غير هو مثلا هاد الاجواء زوينة الا كانت الجمعية، الا كانت الدار عامرة، ملي كتكوني بوحدك. والله العظيم البنات الا تيقوني هاد الهضرة ملي نقولها لكم، الناس اللي كيبغيو يعيشوا بوحدهم ولا الا كانت عندكم عائلة زوينة ولا شي حاجة هكا زوينة مرتاحين معاها، ما تفكروش ولو لحظة انكم تبعدوا عليهم وتعيشوا بوحدكم. هو الاستقرار بوحدك زوين، مثلا كتهناي من بزاف ديال الحوايج، ولكن عنده بزاف ديال السلبيات. اول حاجة les charges، يعني مثلا داكشي ماديا كتكون كثر، كتحملي واحد المسؤولية اللي كبيرة ماديا، هذه الاولى. ثاني حاجة وحنا نحيدوا الماديات نديروا غير معنويا، الوحدانية صعيبة الصراحة البنات، الوحدانية صعيبة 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 صعيبة، خصوصا في الاجواء ديال الشتاء. اما حتى الصيف كتخرجي تساراي بوحدك ولا ما عرفت شنو، تلاقاي الصحابات، لا، البرد صعيب شوية. دابا مثلا هاد البرد هذا والغيام والشتاء وداك الجو هكاك، ملي كتكوني بوحدك عاد كلشي كيتجبد، كلشي كيطيح لك في دماغك، كلشي ما عرفتش اكتئاب كيجي نوعا ما صراحة. انا بحال هكا بعض المرات، يعني مثلا في حالة النهارات هادو ملي كتكوني اول حاجة صايمه، ثاني حاجة بوحدك، معايا ياسر، ولكن ياسر ماشي مازال ما كيهضرش، مازال ما وصلناش انا وياه واحد المرحلة ديال كنتوانسوا في الهضرة، ديال يجاوبني نجاوبو، نهضر معايا نهضر معاه، فهمتوا؟ يعني مازال ما ياسر كنحس به مازال ما كيهضرش، صافي هو معايا كنقابلو، ولدي كنهضر معاه داك الهضرات، انا بوحدي كنهضر وصافي ما كاينش اللي يجاوبك، فهمتي؟ ياسر ماشي الونيس دابا، ماشي الونيس الحقيقي، فهمتي؟ الونيس هو اللي يتجاوب معاك، يتحاور معاك، تهضروا، تتفقوا على شي حاجة تمشيو ليها، ديروا شي activité، تمشيو تاكلوا شي ماكله. صراحة كنقول يا ربي فوقاش ولدي يولي في هاد المرحلة هادي ديال انا وياه كنديروا شي plan هكا ونخرجوا انا وياه. والله ان شاء الله فوقاش يا ربي توصلني لداك المرحلة هذيك زوينة بزاف. مثلا تولي تخرجي مع ولدك، يعني كيولي ولدك هو الصديق ديالك. ان شاء الله يا ربي الله يوصلنا ليها لداك المرحلة بخير وعلى خير ويطول لينا في العمر. حنا ما كنضمنوش عمرنا، ولا شحال من مرة كتقولوا لي يا يسرا كنلاحظوا انك ما كتقوليش على شي حاجة ان شاء الله. مثلا كنقول لكم هاد الحاجة شريتها غنلبسها العام الجاي وما كنقولش ان شاء الله، ولكن راني فاش كنت كنشريها والله العظيم الا كنقول ان شاء الله، غير سبحان الله العظيم، سبحان الله، قولوا سبحان الله في الفيديو بالضبط ما كتجينيش هكا، كنسى، يمكن كنسى، ماشي انا تفكرتها ولا ما قلتهاش، غير كنسى وصافي. اما راني عارفه الاعمار بيد الله، عارفه حنا ما ضامنينش عمرنا من هنا لغدا ولا من هنا بلاتي شوية، ماشي حتى لغدا، غير من هنا 5 دقائق، غير 5 دقائق يلا، فهمتي؟ انا راني كنامن بهذا الشيء هذا وبزاف، راه 1 2 3 الله يعاون. شنو نقول لكم، الله يطول لينا في العمر. وسبحان الله العظيم هذه تاكدت منها منين ولدت، منين كتولدي وكتولي ام، كتولي عندك رغبة في الحياة اكثر، وكتولي عندك واحد الرغبة انك تبقاي لداك الوليد بقوة، وكتولي تخافي على راسك. ماشي على راسك نتيا، لا، كتولي تخافي انك تخليه، خصوصا الا كنتي مطلقه مثلا بحالي وعارفه الا خليتيه مثلا ما كاينش اللي يسول فيه، ما كاينش اللي هذا، ما كاينش اللي يبغيه بحالك. صعيبة والله صعيبة البنات، كاينه ولا لا؟ صعيبة صعيبه. مثلا دابا انا divorcée، كنشوف راسي الا ما كنتش انا ما كاينش اللي يكون مع ياسر، فهمتي؟ كنولي نخاف على راسي كثار، كنولي نخاف، كنبقى نقول يا ربي تخليني ليه على الاقل يعتمد على راسو ولا شي حاجه. هو كيعيط، شتي كيعيط، انا بديت نتاثر صراحه. الله يخلي ليا انا ياسر، وانتم الله يخلي لكم وليداتكم، والله يخليكم لوليداتكم يا ربي، امين. انا شعلت الكاميرا وبقيت كنهضر كاع داكشي اللي في قلبي، حيت قلبي عامر وطيب يا البنات، طيب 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 طيب. من هاد الجهة انا اصلا نهضر لكم على الاكتئاب، زيرو الاكتئاب كاملين. كنضحك انا، شوفوا انا ماشي سلبيه، ما فياش الطاقة السلبيه، الحمد لله. دائما كنبغي نعطيكم énergie positive، دائما كتلاحظوها فيا وكنبغي نعطيها لكم كنبغيكم تلمسوها اصلا فيا. ولكن بعض المرات كتجي، يعني بعض المرات normal، فهمتوا؟ normal، خصوصا مع الاجواء، مع بوحدك، فهمتي؟ يعني كتلاصقي شي مع شي كتلقيها عاطيه الطاقة هذه ما عرف منين كتخرج. المهم نوريكم الاجواء عندنا في فاس. هو البارح كانت الشتا، دابا راه ماشي الشتا، ولكن داك البرد الكز الكز، كتعرفي شنو هي البرد؟ المهم هيا بلاصتي خملتها بعدا، بيجامتي راها تما غادي نديرها في التصبين. ايوا صافي، هنايا نشرت حويجات ديال ياسر باش ينشفوا، هادو كانوا في البيت البيت اللي كان خضر ماشي خضر. ايوا المهم حيت البارح كانت الشتا ما نشفوش، دابا صافي راه كينشفوا، دابا انا نشفو غير كيتهواو. شفتوا السما كيفاش دايره؟ داك الشميشه اللي تحت الغيام، عارفين داك الشميشه اللي حشمانه تخرج، حشمانه تخرج لينا تطلع لينا. انا الصراحة كيعجبني ديك الاجواء، الشمس مورا ما كتكون الشتا طاحت بزاف هكا شي يومين ولا 3 ايام وكتخرج الشميشه كتجي حلوه. جبت لي هادي طاحت، كتجي حلوة صراحه. فيا الجوع والله البنات الا فيا الجوع. دابا انا normalement ملي كنكون ما صايماش معاش كنفيق مع داك لا ماشي الجوج، والله ما الجوج، راه غير زلت لسان، والله ما الجوج. كنفيق مع 12، 12 ونص الا كنت ما صايماش. سبحان الله ملي كنصوم كنفيق مع 10 اوتوماتيك، 10:30، فهمتي؟ سبحان الله العظيم، غير الدنيا غادا غير بالعكس. كنفيق وما كيبغيش يديني النعاس باش نحس بالصيام. بابا شوف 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 شوف، قول لهم coucou، دير لهم bye bye، دير لهم bye bye، دير لكم bye bye. لا je t'aime، انا كنحماق عليك ياسر. ولا كيتمشى ليا البنات بليوبالا، تبارك الله، ولا كيطير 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 بليوبالا، كيفنفن معاه تك تك تك، كيبقى كيمشي بليوبالا بسرعه، الحمد لله. المهم ما حباش ليا ياسر. دابا انا كنشوف، ندير لكم bye bye، كنشوف ان ولدي ما حباش وكنظن غادي يوقف نيشان، كنظن ان شاء الله باذن الله غادي تلقاه واقف واقف الراجل ديالي. اما ال moustache بدا كيكبر، العصر الله اكبر كبيره، العصر دابا كتودن صافي. قولي العصر قولي المغرب، ياك البنات؟ كتودن عندنا دابا حنايا مع 6:22، ودابا هادي ربعة قل جوج دقائق. شفتوا؟ سير اجي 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 حبيبي. لا البنات دابا عندي الحيره، شنقول لكم؟ حيره بزاف شنو ندير. واش ندير غير طاجين ديال بيلبيل بالكروفيت وداك التخربيق، المهم يعني هكا ندير غير طواجين بالكروفيت ومطيشه، ولا ندير بهاد les crevettes بيتزا، فهمتوا؟ يعني دابا انا حيره واش ندير بيتزا. normalement انا قبيلة جبت هاد العجينة هادي، كانت صوبتها ليا نجاة في على حسب الصيام وداكشي، وانا ملي كنكون صايمه كتعجبني بيتزا الصراحه، انا كنحماق عليها ملي كنكون صايمه بزاف. وانا من النوع اللي كتعجبني بيتزا تكون ديال الدار. قلت لكم البنات كتعجبني بيتزا تكون ديال الدار، كتحمقني على الزنقه، ما عنديش مع ديال الزنقة قليل، شي الزنقة قليل هكا فين كنطيح على شي حاجة زوينه، ولكن دائما كنفضل ديال الدار واخا كيما بغات تكون. المهم هذه الحاجة الوحيده، اما داكشي التاكوس ال fast food كله الزنقة احسن، بيتزا الوحيدة اللي كتعجبني ديال الدار. المهم عندي هنا واحد شوية ديال الفرماج احمر، ايوا وعندي la pâte ديال البيتزا. je pense غادي ندير انايا البيتزا، عندي la sauce déjà شاريها واجدة ديال البيتزا نيت، هادي ديال ستار. شنو اخر؟ غادي ندير معاها الا درت بيتزا غادي ندير معاها surimi. كاين شنو اخر؟ شنو؟ ندير بصيله. انا كتعجبني معاها بصيله مشحره تكون زوينه. كنحماق على، شوفوا، اي وصفه كنبغي نديرها كنبغي اول حاجة بصيله، اول حاجة ضروري بصله مشحره هكا دايبه معسله، عاد كتبغي ديري شي خطوة في الطياب. تصنتي لي، انا راني عندي ديبلومات. كنضحك معاك. شوفي، انا ما عندي لا ديبلومات، ما عندي حرفه، ما كنعرفش نطيب. ديما كنقولها لكم، ماشي شي وحده واعرة في الطياب ولا، ولكن هذا الشيء هذا الصغور كنعرف ليه شويه. هذه الاولى. ثاني حاجه، البصله ضروري، البصله فين ما كنتي، في البلدي، في الرومي، في اي حاجه، ضروري هي الاولى، عاد كديري شي حاجة اخرى. المهم هنا صراحة لقيت عندي كاع les ingrédients ديال البيتزا، غادي ندير بيتزا. كاينه ولا لا البنات؟ صافي، عندي كاع المكونات البيتزا، لاش نعقدوا الامور؟ ياك ندير بيتزا ناكلو انا وياك. شوفوا، كتقولوا لي ياسر، ما ياسر الماكله، ياسر اي حاجة كليتها انا تياكلها معايا، اي حاجه. مثلا كنت كناكل بيتزا راه غادي نعطيه بيتزا طريف بطريف، فهمتوا؟ كنوكلو داكشي اللي كناكلو حنا في الطبله، كنبقى نوكلو ليه باش يطلع كياكل ليا اي حاجه، ما يطلعش بحال ماماه. مثلا ماما ما كتاكلش البصاره. الصراحة انا شوفوا، شحال هادي ما كنتش كناكل العدس، ما كنتش كناكل شحال من حاجه. دابا لا، كناكل كلشي. البصاره نقدر ناكلها لك في الصباح ويكون فيا الموت جوع ويكون الشتا، فهمتي؟ وغير شويه، وماشي بديك الشهوة الا تفرضت عليا ولا بزوها عليا، فهمتي؟ يعني البصاره كتجيني ناكلها بشروط وماشي داك الشهوه، فهمتي؟ يعني البصاره سبحان الله العظيم ما عنديش معاها. غادي ندير يمكن جوج بيتزات، واخا انا عارفه راسي بيتزا وحده ما غنكملهاش، بيتزا وحده ما نكملهاش، ولكن احتراما لكم نبين لكم انا وحده، نبين لكم جوج على الاقل، احتراما لكم ولمشاعركم غادي ندير جوج، ماشي احتراما لكم، يعني باش تيلا بقى لي نتعشى به، فهمتي؟ يعني ما نضيعش. اليوم لا للضياع في الزنقه، لانه شحال من مرة كنمشي نضيع في الزنقه، كنحط plat يكون 150، بعد المرات كيكون 200 وشي حاجه، وكنضيع والله العظيم وما كناكلوش. هذا هو اللي كيبقى وكيبقى فيا الحال، كيبقى كيضرني قلبي من الداخل، واخا ما كنبكيش مباشر كنبكي من الداخل. ايوا غادي نبداو المشاهدين في التحضيرات. اول حاجة غادي ندير هو غادي نعطي لياسر شوية ديال الكاطو باش يتلاها. المهم نعطيه فقيقصات. By the way، ياسر كيبغي الفقاس بزاف بحال ماما. هاك هاك حبيبي، ندير له الطبيصيل، داك الطبيصيل اللي ما غيبقاش، انا عارفه، ولكن حيت شارياه ليه ضروري. هاك، مزيانه الكبويده. رجع هذا لبلاصتو. شوفوا، الا بغيتي الدنيا تبقى لك مقاده، اي حاجة رجعها لبلاصتها، والله عن تجربه. غادي نجبد دابا الطبسيل ديال الفران حيت عليه غادي ندير هادوك les pâtes، la pâte. لا، انا درت هادو هنايا اول حاجة وغادي نخليهم de côté باش فاش نوجد البصله وداكشي نلقاهم واجدين. غادي ناخذ بصيله، ناخذ غير وحيده بركه، ها غير وحيده كافي يعني. له حاجة كتبكيك ولكن انت كتبغيها fidèle، واخا هكا كنصبر ونقطعها. ودابا كان طالعه معايا ريحه الطياب، فيا الموت الجوع، معدتي ضراتني، قالت لي عافاك اختي عطيني ناكل. ديالي عجبك فقاس؟ ها شوفوا البنات، تقولوا لي حرش عليه ولا شي حاجه، هو انت كياكلو، كيحماق عليه، كياكل فقاس. خيلو فقاس عطيتها له كبيرة خلا فيها هي هادي. بنات، انا حسيت براسي خصني نلبس الطابليه حيت لا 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 لا، برتقالي وليموني لساتوني صغار، عم يضحكوا يا عيوني، شوفوا شي اللي صار. أوه. الزين هذا، اش هاد الزين واش هاد الحلاوه. بالنسبة للكروفيط البنات، ما غاديش ندير هادشي كامل، غندير شويه، هادشي راه بزاف، غندير شوية ولكن جامد. عرفتي شنو هي جامد؟ مكلاصي. غنقطع هاد ميكا وندير ميكا اخرى، ناخذ شي شوية هكا نفزقو باش يذوب. او شوفوا، ندير هادشي بركه. Yes هادي البنات غادي نغسلو باش يذوب ليا شوية هكا. غادي نحاول نحيد منه الزفوريه بالخل. غادي ندير هذا حيت دابا انا يمكن ما عنديش الحامض، يمكن ماشي زعما مأكده، وداكشي علاش ندير فيه شوية الخل ونغسلو مزيان. ياك هذه الطريقة الصحيحة، حيت انا ما كنحملش حاجة مزفره. صافي غادي ندير هادشي هنايا. شوفوا غادي ندير شوية ديال الابزار، ديال المليحه، غادي ندير البنات واحد شوية ديال الربيع هانتوما، حيت جامدة ما لقيتش كيفاش ندير نجبد منها. المهم داكشي اللي دار ليا فحال هكا غادي نخليه وصافي. غادي نزيد ورقة ديال سيدنا موسى باش كيعطيو واحد النسمه خطيرة، شوية زيت بلديه. في غادي نحرك هادشي شوية ونغطيه. شوفوا يا البنات القيله ديالنا. يا البنات جالسة وجاتني واحد الفكرة في راسي غادي نديرها. علاش؟ لان دابا بعض المرات كيعجبني نضحك وكيعجبني هكا تكون واحد اللمسة زوينة، وداكشي علاش بغيت ندير هاد اللمسة هادي في هاد الفيديو هذا. سبحان الله غير جالسة حركت شوية هكا هاد المقيله هادي، طاحت لي في بالي واحد الفكرة زوينة بزاف. المهم ما عرفتش كيفاش غادي تكون ردة الفعل، ولكن غادي نبارطاجي معكم هادشي حقيقي. اهم حاجة في حياتي والله العظيم الا كنحمد عليها الله ونشكرو، احسن حاجة فيا هو كنبارطاجي معكم داكشي حقيقي 100%، سواء خايب سواء زوين سواء مقلب سواء ما عرفت اشنو، حقيقي 100%. شوفوا المقلب اللي درت انا من طبعي ما كنديرش مقالب، ياك ما كنديرهمش نهائيا. يعني انا المحتوى ديالي محتوى عائلي بعيد كل البعد عن المقالب. حتى داكشي مرة قليل بزاف شي مقلب ما كنديروش. علاش؟ لانه اما كنضحك، اما ما كنعرفش نخبي الكاميرا، اما كتوقع شي حاجة سبحان الله العظيم ما كنعرفش. خصوصا دابا ما كنعرفش الا كان حقيقي، ولكن الا كان تمثيل ما كنعرفش نمثل هكا 100% ولا سبحان الله ما كنعرفش ليه. والله العظيم البنات الا تيقوني الا قلت لكم انه اي حاجة شفتوها حقيقية 100%. مثلا المقلب اللي درت لماما كان حقيقي 100%، لدرجة انه ما عجبهاش الحال وتعصبات وبقات كتضرب، ومن نيتها في الواقع ما عجبهاش الحال لانه عيشتها واحد الاوهام، وفي لحظة هبطت لها الكواري لكل شيء، فهمتي، هبطتها للصفر. فكانت واحد ردة الفعل حقيقية 100%. وهي فاش كانت كدير هكا وكتشوف ما شافتش الكاميرا، تيقوني الا قلت لكم ما شافتش الكاميرا، كون شافتها كون راه هضرات معايا، فهمتوا؟ والدليل على هذا راه قطعت بزاف ديال les parties في داك المقلب، كون كانت هي اصلا عارفاها مقلب غتبدا تزوق الهضرة بزاف. انا عارفه ماما غتزوق الهضرة وغتبقى تجلس مقاده بعدا وتبقى هذا، مهم ما غاديش تكون كيف ما شفتوها. المهم ما عليناش، يعني بلا ما نطول عليكم الهضرة. اصلا الناس اللي كتثق فيا وعارفاني انا كيفاش دايرة تايقه فيا 100%، وعارفيني ما كنكذبش، وعارفين اي حاجة درتها حقيقية. داكشي علاش انا دائما كنحاول نبعد على هاد المواضيع، ولكن بغيت نكثر منهم لانهم زوينين وافكار زوينة الصراحة. كيعجبوني انا المقالب صراحة، مقالب زوينين. اول حاجة كيبينوا لك الا مثلا كنتي في شي موقف ولا شي حاجة، كيبينوا لك داك الانسان كيفاش داير، فهمتي؟ مثلا الا كان هو غير مقلب كتعرفي انه هو لو كنتي حقيقة كيفاش غادي يكون، فهمتي؟ داكشي اللي قررت اليوم نديرو. مثلا غادي ندير واحد المقلب لماما، هي الشخص الاول اللي فكرت فيه، وثاني شخص غالبا غادي نختار خالتي كوثر ولا شي حاجة بحال هكا. المهم فاطمة الزهراء اختي ما غاديش نختارها لانه مقلب فيه فلوس زعما شوية كبيرة، فهمتي؟ يعني ماشي مثلا 500 درهم ولا 250 ولا شي حاجة، فلوس هكا. غادي نختار واحد المبلغ اللي محترم وغادي ندير به ال prank. مهم يمكن غادي نختار ماما وخالتي كوثر، وغادي نشوفوا ردة فعلهم في هادشي هذا. انا غادي نشرح لكم كلشي. المهم بنات على ما توجدنا القيله ديالنا غادي نديروا هاد ال prank هذا، انا متشوقة ليه الصراحة. شوفوا ال prank كيفاش غادي نديرو. غادي نعيط لماما مثلا وغادي نقول لها دابا انا ماما ما هضرتش معاها من البارح، قلت لها بلي راه غنجي عندك وداكشي، وسبحان الله اليوم صبحت عكزانه وهي ما عيطت لي انا ما عيطت لها. المهم بقات هكاك ما عيطت لي ما عيطت لها. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نعيط لها وغادي نقول لها انا في برج فاس، وباش غادي نتقل الكذبة يعني انا اصلا كنمشي لبرج فاس ومن طبعي هكا كنشري داك الحوايج، فهمتي؟ يعني كنشريهم مرة ماشي شي حاجة اللي ما كنشريهاش وغنجي ونكذب عليها هكا، لا كنديرها. مثلا غادي نقول لها انا في برج فاس وراني طيحت واحد القاعة ديال البارفان، طيحت واحد البارفان مثلا، ونديرو كتسوى داك البارفان 4000 درهم. تسنى هكا ياسر، هكا ياسرك هم. شمن بافا، اش من بافا اش. نشوفوا هاد المقيله وريحه الكروفيت طالعه بعدا زوينه، ولكن كثرت من الزيت، كثرت منها الماء. شنو بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم بلي زعما غادي نحاولوا نديروا الثمن ديال هادشي هذا 4000 درهم. مزيانه صراحه، مورقه شويه، ولكن 4000 درهم مزيانه. يعني الثمن يقدر يكون بارفان ديال 4000 درهم، مالك ما يكونش بارفان كاين 4000 درهم. المهم ما عليناش، غادي نعيط لماما ونقول لها بلي راني طيحت داك البارفان وقالوا لي ما تخرجي حتى تشري، حتى تخلصيها، وانا راه تالي الشهر وما عنديش فلوس، عافاك اجي خلصيها عليا. واللي غادي باش نتقنها غنقول لها غير سلف، غنقول لها ماشي غتعطيها ليا، غير سلف، فهمتي؟ يعني غير تسلفيها ليا. غادي نصوني على ماما في نمرتها الثانية لان عندها جوج نوامر. اوه، عرفتي شحال السخفه، يا ربي نتقن الدور. اقسم بالله البنات ما فراسها شي حاجه، انا كنحلف بالله. غنقطع الصوت باش الا كنت كنهضر ما. المهم اقسم بالله العلي العظيم ما فراسها شي حاجه، اقسم لكم يمينا، انا كنحلف وكنعاود، والله ما فراسها. يا ربي تجاوب، يا ربي، يا ربي تجاوب، يا ربي. انا متشوقه. شوفوا في دخلات l'appel غندير راسي كنت مشغولة كنهضر، اختي اختي وانا راه ما عنديش كي ندير، بحال هكا غندير. جاوب. الو. اختي ما ماما ماما. اه. عرفتي ماما، ويلي، شوفي. مالكي؟ شنو مالك يا حبيبتي؟ خلعتيني، شنو؟ عرفتي ماما، انا في برج فاس. ايوا. وطيحت واحد القرعة طلعت 4000 درهم وانا ما عنديش. قلت لك في برج فاس وطيحت واحد القرعة دايرة 4000 درهم وما عنديش، دابا ثالث الشهر. عرفتي شنو هذا؟ مقلب، زيدي زيد زيد مقلب. ماشي مقلب ماما اختي. شوفي شوفي، مقلب هذا، صافي انا راه تبارك عليك ديال. صافي. امي. صافي شوفي، صافي راه كتنفعك. ماما ماما ما كنضحكش ماما. وليت متعوده. ما كنضحكش معاك ماما. لا المقلب، ما شوفي المقلب، انا ما بغيتش نتقلب. سيري، شحال نقول لك. الله يدي. عرفتي انا شدتني الرجفة والسخفه، عرفتي والله الا كنرجف. لا رجفه، ويلي على الجاره الصحة. ويلي لا هضر ب 4000 درهم، مالنا حنايا؟ الناس 4000 درهم كيعيشوا فيها الشهر كامل. مالك، راه كاين عطر ب 4000 درهم. لا كاين عطر، هو كيخصك تكون كتدفع 10 المليون في النهار شريه. زعما وليتي كتعيشي في المقالب. مزيان. ما قلتي عطر ب 4000، ما قلتي ب 6000، ما قلتي ب 10000، 4000 درهم. ماما راه كاين، ماما راه كاين ب 1500 الفوق، كاين ب 7000 درهم كاينين. 1500، 4000 درهم، 7، ولكن اللي كيكونوا كيدخلوا الفلوس، ماشي اللي مساكن غادي يلاه كيتقاتل مع الزمان. شتي ماما كتعطيكم صوره عليا انني يلاه غادا كنتقاتل مع الزمان. كلهم كيمشي راكب بحالو. دابا اجي خلصي لي 4000 درهم. مزيان خلصتها، ولكن نخلصها لك في الخير ان شاء الله. ان شاء الله، يلا. مزيان خلصتها لك الزين. كنضحك معاك. بوسي ياسر، بوسي بوسي الحبيب ياسر. شكرا، bye bye bye. سلام. bye. هو راني تقنته صراحه، يعني داكشي اللي كان عليا انا نديرو انا تاقناه ودايره بالرجوله، ولكن غير ماما عاقت بها حيت دازت عليها. شنو نديروها للكوثر؟ نديروها كوثر، تسنى نديرها الكوثر خالتي، نديرها الكوثر خالتي. شوفوا عرفتوا قللت البوطه مزيان باش ناخذ راحتي في هذا المقلب. الكروفيت بدا كيبان وصغور، عرفتي صغار. انا الكروفيت ديما دايرها بيا. هيا خالتي كوثر كتصوني، appel en cours، دايرة ليها خالتي كوثر. الو. اختي الو. مالكي؟ خالتي كوثر، عرفتي انا راني في برج فاس. ايوا. طيحت واحد العطر داير 2000 درهم. ايوا. وانا الثالث شهر ما عنديش فلوس. نجيبها لك. تجيبيها لي؟ نجيبها لك. اختي عندك 2000 درهم؟ نجيبها لك. شكرا انا كوثر، انا كنتسناك. والله الا واش باغاها بصح؟ اه كوثر، راني في برج فاس، راه 2000 درهم قالوا لي ما تخرجي تتخلصي. شوفي راه خصني واحد شويه، انا غير خرجت نمشي نجيب الطوموبيل سمرة ونجي نجيبها لك. شكرا كوثر، الله يكبر بك. صافي. كوثر، كوثر. شوفي فيا، شوفي فيا. انا الزنقه. وديري الكاميرا، ديري. ما نشوف كاميرا، ما خدامش كاميرا. It's a prank. It's a prank. الزنقة هانتيا. كنضحك معاك، كنضحك معاك، مقلب. شي مالك؟ والله الا. والله الا يا مقلب. شكرا الكبيده، إيه كنضحك معاك، هذا مقلب وانت دايزه معانا دابا. شوف ما تاكلي، حلاتيني. إيه كنضحك معاك الكبيده، شكرا. صافي غير نجيب الطوموبيل ونجي. لا لا يخطيك. ماشي مشكل. انا كنت قلتها لماما، عقت بها، ولكن قلت لها 4000 درهم. بصح. السلام عليكم، خليك معايا. سمحي لي، السلام عليكم، انا اختي سميره. واه ايوا صافي، انا اختي انا على نيتي. ها. شكرا كوثر، شكرا. لا لا يخطيك، الله يحفظك، كنحبك. يلا. يلا bye bye، سلامه. يلا bye bye زين. الاولى ما تقلباتش، الثانية تقلبات ولكن طلعت رجوله. البنات بالرجوله، خالتي كوثر صدقات رجوله. شكرا لكوثر من هذا المنبر هذا. I love you كوثر، صراحة كوثر خالتي عزيزه عليا من قلبي. المهم درت مقلب لماما وكوثر، ماما عاقت بها، يعني ما عرفناش الحقيقة، يعني لو كان هكا ما حساتش ولا عرفت انه مقلب كيفاش غادي تكون la réaction ديالها. وخالتي كوثر مسكينه تيقات مني، قالت لي نجيبها لك. واصلا سبحان الله العظيم كان عندي واحد 90% ان هذيك la réaction اللي غتكون عند كوثر، حيت انا عارفه كوثر مهوراها، وانا عارفه كوثر واخا ما يكونش عندها تسلفها وتعطيها لك، فهمتي؟ يعني هي هكاك مهوراها بزاف. ايوا هادشي اللي كاين، سبحان الله ملي كتكوني مهوراها ربي كيكون مسهلها عليك والله العظيم البنات. المهم ما عليناش، ما نطولش عليكم هضره بزاف. دابا الكروفيت ديالي راه وجد وكلشي تقاد، غادي نطفي عليه البوطه وندير البيتزا ديالي. البيتزا بيتزا. أوه. شحال باقي لنا الوقت؟ شحال في الساعة؟ هادي راها 4:45 بالضبط، باقي ليا شي ساعة ونص بحال هكاك. Yes it's pizza، انا كندير البيتزا. أوه. شوفوا صراحة la sauce البنات كتسهل عليكم الاموريه بزاف. شوفي كيعجبني la sauce، غادي نكثر. البنات دابا غادي نقطع السوريمي باش نديرو، درت وحيده في كل بيتزا. شوفوا دابا غادي نستف، انا كيعجبني بيتزا نستف، ما نحطش داكشي عشوائي وصافي، هكا كتجي تستيفه زوينة. غادي ندير fromage rouge، عندي غير شوية، غير داكشي اللي غيكفيني لهاد جوج بيتزات. انا هلي رمانه الحلوة زعلانة، الحلوة زعلانة، مينو يراضيها انا راضيها. اشنو من ملك زعلان؟ مالك باغي تهز. شوف غنصوب هادشي ديال الكوزينة ونهز ولدي ونمشيو نجلسو حتى تودي المغرب. OK يلاه بلا صداع، صافي متفقين؟ كضحك دابا، سعدان فرحان اوي. بنات ياسر نعس، شوفوا حبيب ديالي ياسر نعاس، كان اصلا فيه نعاس، هاويلي فاق. المهم راه بين نص نص، شعل عليه التلفازه. هاي. شوفوا البنات البيتزا ديالي هي هذه، الصراحة زوينة زويونه. شوفوا كان خاصها غير شوية الفرماج اكثر من هكا، حيت هادشي اللي عندي ال fromage درتو. هذه شوية جات ناقصه من الفرماج، ولكن ça va. المهم بيتزا زوينة عامرة حوت صراحة، جات تبارك الله مفرشه بالكروفيت، شوية surimi، صافي بصيله، صافي هادشي اللي كاين. الله يخلف ولا يجعل البركة. ما نكرهش، انا كنهضر بشوية ما فهمتش علاش، حيت activيت ال mode ديال ال silence. قلت لكم ما كرهتش شي براد اتاي، والله ما كرهت. يمكن دابا عندي هذا كان البارح درتو قبل ما نعس، ولكن بان لي غنعاودو لان ما كيعجبنيش نشرب اتاي بايت، واخا هذا راه مازال عامر. نعاودو ياك البنات، حسن نعاودو من الاحسن. المغرب باقي لها ساعة الا ربع تقريبا، ياك؟ شحال صراحة ما عرفتش شحال بالضبط، ولكن تلقيت راسي كنوجد اتاي بلا ما نحس. انا كنبغي اتاي، كنحبك اتاي. والخايب ملي كتوجدي كلشي على بكري كتبقى لك الوقت بزاف وكتبقاي هي كتلفي. دابا كنحاول ندير ما امكن باش نتلف الوقت. شنو غندير دابا؟ ما عندي مشكلة، ما عندي ما ندير، نشد التليفون ونبقى نقلب فيه ثانية وصافي. ديول هذا راه فايق دير راسو ناعس، نحيد له هذا. ايوا سعداتك ولدي سخيخن، انايا باردة، عرفتي ياسر انا باردة، نبردك معايا. Coucou coucou، شنو غطي ودينا تغطي؟ شنو؟ اش اجي الحبيب ديالي، اش اجي العمير ديالي، اش اجي حبيبي، اش شنو حبيبتي، شنو الحبيب ديالي؟ يا كبيده جيتيني، كبرتي على هاد الحركات، كبرتي على نقغه. ها هنايا اجي نحط البنات. شوفوا هنايا غادي ندير البيتزا في ال air fryer، احسن من الفران، الفران فيه تماره. فالبنات راه ما بقى والو، غادي ندير اتاي نعمرو دغيا دغيا. اخيرا وجدت فطور البنات، فرحانة بزاف. دابا صافي ما بقى لي والو المغرب، وجدت الصوينيه ديالي. شوفوا هنايا كويس ديال اتاي، هنايا درت سلو ودرت الكاطو والبيتزا ديالي، درت غير وحده هي اللي سخنتها، الاخرى راها باقا تما حتى نلويها في السلوفان ونديرها في الثلاجة. نهار اخر ان شاء الله نلقاها واجدة، حيت انا normalement راه جوج طروفه غادي نشبع، انا عارفه راسي. دابا تقدروا تجيكم bizarre ولا راه شحال هادي كنت كناكل 4 البيتزات 5 البيتزات، تعطيني شحال ما عطيتيني ناكلهم، وعاد العصير وعاد سلو وعاد البريوات. المهم كنت كناكل، عرفتي انا كيفاش كنت بزاف، داكشي over الصراحة. ولكن دابا وليت غير النص ديال هادي راه صافي، جوج طريفات بارك عليا، ما كنقدرش نكمل. الحمد لله صراحة هادي نعمه من عند ربي، الحمد لله، اللهم لك الحمد. اكثر حاجة كنحمد عليها الله هي هادي، حيت الماكلة بزاف خايبة خايبة خايبة. وانا الرعب ديالي دابا في الحياة هو نشوف راسي كناكل بداك الطريقة اللي كنت فيها، الله يستر الله يستر. المهم هكاك احسن طريقه كتاكلي، ولكن شوية وصافي. المهم هانتوما شوفوا كيفاش جات البيتزا كتحمق، والله الا فنه البنات. شوفوا شفتوا. المهم درتها طريفات وحطيتها في هذا الغطار هذا، وهنايا درت الفقاس وشوية صابلي غريبة غريبة راها لتحت، سلو ديال داك المرة راكم عاقلين عليه. صافي نحط معلقه معاه وصافي نمشي ناكل. شوفوا عرفتو ثقيل البلاطو، هزه بوحدي وبيد وحده، والله الا ثقيل ثقيل ثقيل. نجبد كاشميره باش نتغطى انا والحبيب، نحطها هنا صافي نسد. نشرب قبيلة عندي. عرفتو هاد الكويس الصغيور شحال زوين، غنوريكم. شوفوا شوفوا تا مغربيت، شوفي شوفي الاصالة، شوفي. شتي شحال كيحمق هاد الكاس. البنات دابا المغرب كتودن، الله اكبر كبيره، اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت يا الله يا ارحم الراحمين. المهم انا راني كبيت اتاي وغادي بسم الله. انا تفكرت رمضان، تفكرت الاجواء ديال رمضان والله. بسم الله ندوق هادشي كيفاش جاي. نتسناو الاذان يسالي ياك. بنات سالا الاذان، بسم الله ندوق هادشي كيفاش جا. انا متشوقة صراحة ندوق هاد البيتزا كي جات. يا بسم الله. زوينة صراحة، جات زوينة. الملحة هي هذيك، كلشي هو هذاك، ما جاتش الزفوريه ديال الحوت. زوينة زوينة صراحة، جات زوينة cute، جات cute. كتعرفوا ديك البيتزا cute هكا، جات زوينة. داك التعليكات البصله كاينه حاضره، هكا كتحسي لمسه زوينة والله. عطيني الصحة. حتى la pâte غزاله صوبتها انا جات وخلاتها ليا الصراحة احسن حاجة، واعرة والله الا واعرة ما شاء الله. هادشي اللي كاين البنات، هذا هو فطوري. صراحة نهار داز صعيب شوية في الصيام، خصوصا الانتظار. راني من 10 حتى 6:30 دابا وانا كنتسنى، تخيلي راه مده طويلة وانا في الدار كنتسنى غير المغرب. يلا هذا المكان صراحة جات زوينة، تا la sauce واعرة. البنات غادي نقول لكم دابا بسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو الجاي. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم ليا، لهلا يخطيكم على كلام الخير. bye bye. ديروا bye bye ياسر، ياسر دير bye bye. لا ما bye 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 والو. واخا هو فاش كيهديه الله راه كيديرها، بعد المرات كيتعكس. bye bye، السلام عليكم بنات.